Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suratul Mulk. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولقد كذب الذين ولقد كذب الذين ولقد كذب الذين من ولقد كذب الذين من قبلهم ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف فكيف كان ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.